السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على المبعوث رحمة للعالمين، ثم أما بعد، لن أطيل عليكم مراعاة للوقت وأكمل بعض النقاط تعليقا على ما قاله فضيلة الأستاذ الدكتور يوسف عامر. أولا هو تحدث إليكم عن مقاصد الشريعة الإسلامية، وقد تحدث عنها العلماء القدامى الإمام الشاطبي في كتابه المعروف باسم الموافقات، كما تحدث عنها أبو البقاء الهاشمي في كتابه الإعلام بمقاصد الإسلام، وذكروا 5 مقاصد من مقاصد الشريعة الإسلامية. من يعرفها فيكم؟ من يعرف؟ أنت؟ تحفظ الدين. نعم. تحفظ النسب. تحفظ المعاصي. نعم. تحفظ العقل. نعم. جيد. تحفظ الجاه. حفظ النفس. نعم، مقاصد 5 نبدأها بالحفظ الديني، يليها حفظ النفس، ثم حفظ العرض، ثم حفظ العقل، ثم حفظ المال. هذه مقاصد 5. حين نتحدث عن حفظ النفس، لا تجد ديانة سماوية تسمح بالقتل أبدا أو إزهاق النفس، ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق، ولا فرق بين نفس مؤمنة أو نفس كافرة. هذه المقاصد 5 لن أتحدث عنها بالتفصيل فأنتم تعرفونها، ولكن العلماء المعاصرين أضافوا إلى هذه المقاصد مقاصد جديدة. قالوا ينبغي أن تدرج هذه المقاصد على مقاصد الشريعة. ما هذه المقاصد؟ قالوا أولا مقصد التزكية، وقد تحدث معكم فيه أستاذنا، وهو مقصد تزكية النفس، هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم. أما المقصد الثاني فهو العمران، هو الذي أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها. العمران هو بناء الأرض وبناء حضارتها. أما المقصد الثالث الذي تحدثوا فيه وأفردوا له مقصدا، مع أنه كان في الماضي يندرج تحت حفظ الدين، فهو مقصد الوحدانية. عندما بعث الله جميع أنبيائه أمرهم أن يدعو قومهم إلى توحيد الله عز وجل. لن تجدوا نبيا دعا قومه إلى عبادة غير الله، أو دعا قومه إلى عبادة نفسه، وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله. جميع الأنبياء جاءوا بهذه الرسالة، وهذه الرسالة هي محور الديانات السماوية كلها. ومن المبادئ أو من المقاصد التي جاءت بها الشريعة الإسلامية، وأنا أركز هنا على المقاصد. لماذا؟ لأن فهم هذه المقاصد يعصم المسلم من الزلل، ويعصمه من سوء فهم آيات كتاب الله عز وجل. من هذه المقاصد مقصد حفظ الوطن. ولماذا تحدث العلماء عن مقصد حفظ الوطن؟ لأن الوطن وحفظه هم يعتبرون أن الوطن هو الموئل الذي يحفظ به الدين. الموئل الذي يحفظ به الدين. فإذا ضاع الوطن ضاع معه كل شيء. إذا ضاع الوطن ضاع معه كل شيء. أنت لن تستطيع أن تقيم دينك إذا كنت دولة مستعمرة أو دولة محتلة. سوف يملي عليك المستعمر والمحتل ثقافته وديانته، وقد يملي عليك أشياء أخرى. ولذلك حفظ الوطن من الإيمان، حفظ الوطن. والنبي صلى الله عليه وسلم حين خرج من مكة نظر إليها مودعا وقال الله يعلم أنك لا أحب بلاد الله إلى الله، وإنك لا أحب بلاد الله إلي، ولولا أن قومك أخرجوني منك ما خرجت. ويعبر عن حبه لبلده ولوطنه مكة. وحينما ذهب إلى المدينة دعا الله عز وجل قائلا اللهم حبب إلينا المدينة كما حببت إلينا مكة. اللهم حبب إلينا المدينة كما حببت إلينا مكة. وسمع أحد الصحابة يقول أبياتا من الشعر يتذكر فيها تلك الأيام التي كان يقضيها في مكة. سمعه يقول ألا ليت شعري هل أبيتن ليلة بواد وحولي أبخر وجليل،
وهل أردنا يوما مياه مجنة وهل يبتوى لي شامة وتطيل. فقال له يا أصيل دع القلوب تقر، يا أصيل دع القلوب تقر. لماذا؟ لأن في نفسه حزن صلى الله عليه وسلم أنه خرج من بلده مرغما، أنه خرج من بلده مرغما. ويكفي أن نقرأ هذه الآية القرآنية التي تساوي بين ترك الوطن والخروج منه وبين الموت. ولو في سورة النساء ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا ساب الله عز وجل بين الموت وبين الخروج من الوطن. ولذلك رسالتي إليكم هي أن حب الأوطان من الإيمان، حب الأوطان من الإيمان. دمتم في نعمة من الله وفضل، والسلام عليكم في الأوفياء الأوداء وقد رعيت وقد سؤال ماشي. نعم. مسك الزوجة التي تزوجها النبي صلى الله عليه وسلم وكانت من اليهود وأسلمت. هذا تفضل. السيدة صفية. نعم نعم صفية وليست صفية. صفية. طيب السؤال الثاني. في ثلاثة؟ ثلاثة جاوبوا صح. خلاص. شكرا جزيلا. السلام عليكم.